مسألة يبدأ بها بسم الله الرحمن الرحيم في هذا اليوم، وهي قول المؤلف: الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لي ولشيخنا وللحاضرين وللمسلمين أجمعين. آمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ورطوبة فرج المرأة وهو مسلك الذكر الطاهر. هنا عندنا أول المسائل، وهي مسألة حقيقة يكثر السؤال عنها والإشكال فيه. وطبيعة المرأة يخرج منها رطوبة، وهذه الرطوبة فيها كثرة حرج بالنسبة للمرأة. فالمؤلف رحمه الله تعالى قال: ورطوبة فرج المرأة، وقال الشارح: وهو مسلك الذكر طاهر. فأصبح عند المرأة مسلك للولد، وهو الذي يأتي منه الولد، وهو مسلك الذكر، وهو طريق للمني، فهذا يعتبر ماذا؟ طاهر. لماذا طاهر؟ لطهارة مني الإنسان، لأن هذا المكان لا يأتي منه إلا المني والولد. المسلك الثاني مسلك البول، الذي يخرج منه البول، فهذا ما خرج منه يعتبر إيش؟ نجس. ثم قال: كالعرق والريق والمخاط والبلغم ولو ازرق وما سلك. أعد. كالعرق أو كالعرق. طيب، هنا عندنا الإفرازات الخارجة من فرج المرأة قلنا على أقسام: يخرج منها المذي، والمذي كما عرفه العلماء سائل أبيض رقيق يخرج عند الشهوة، ولا يعقبه فتور بعد أن يخرج الماء نتيجة الشهوة، ولا يكاد يشعر به الإنسان غالبا، وهو عند الرجال والنساء، ولكنه عند النساء قالوا أكثر من الرجال. فهو يخرج عند الملاعبة وعند التفكير في أمر الجماع. والمذي طاهر أو نجس؟ المذي؟ إيه نعم. شيخ سعدون، من نفس المخرج طاهر. المذي نجس؟ ما هو الدليل؟ أحسنت. قال علي رضي الله تعالى عنه: كنت رجلا مذاء فاستحييت النبي. استحيا من النبي لماذا؟ لأنه زوج ابنته. فأمرت المقداد أن يسأل النبي صلى الله عليه وسلم. قال له النبي صلى الله عليه وسلم: فإذا فضخت الماء، يعني خرج المذي، فاغسل الذكر والخصيتين، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وهذا يجب منه الاتفاق، يجب منه الوضوء بالاتفاق المذي، ولا يجب منه الغسل، ولكن يغسل الملابس التي يأتيها مذي أو الثوب. ومن الأشياء التي تخرج أيضا من المرأة كما تخرج من الرجل الودي، وهو سائل ثخين يخرج عقب البول، وهو ماذا؟ نجس أو طاهر؟ يخرج عقب البول من مخرج البول نجس، يجب الوضوء منه، وهذا بالاتفاق. والثالث يخرج من المرأة المني، والمني ذكرنا في أول لقاء طاهر، وهو سائل أبيض يخرج عند اشتداد الشهوة، وهو يخرج من الرجال والنساء، لما ثبت في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمن سألته عن غسل المرأة إذا احتلمت، قال عندما قالت: هل على المرأة من غسل إذا رأت ما يرى الرجال؟ قال: نعم، إذا رأت الماء وجب الغسل. واختلف العلماء في المني، والراجح بأنه طاهر. هذه 3 أنواع: مني فهو طاهر، ودي ومذي فهو نجس، وهذه تخرج من الرجل كما تخرج من المرأة. ثم هناك ما يخرج من المرأة بلا سبب، وهذا يسميه الفقهاء رطوبات فرج المرأة.
تقلصات رحمة. الله أعلم. فذهب الحنفية إلى أن ما يخرج من فرج المرأة طاهر من هذه الرطوبات التي ليست بمني ولا مذي ولا ودي. وأيضا ذهب إلى هذا القول الحنابلة، وعندهم قول بنجاسته، قال وهو الصحيح من المذهب. فهنا هذه الإفرازات الآن أصبحت عندنا تخرج من مسلكين، فإن خرجت من مسلك الذكر وهو مكان المني فحكمها ايش؟ طاهرة. وإن خرجت من مخرج البول فهي نجسة. وهذا اختيار ابن عثيمين رحمه الله تعالى رحمة واسعة، وهو الراجح والله أعلم، وهو الراجح والله أعلم. وبعض أهل العلم أو جماهير أهل العلم يرون أن كل ما يخرج نجس من هذه الرطوبات، وبعضهم يقول إذا كانت مستمرة معها تخرج فحكمها حكم المستحاضة. ماذا تفعل المستحاضة؟ توضأ لكل صلاة، كل ما أذن توضأت ولا يضرها ما خرج. العلماء عندما اختلفوا في هذه الرطوبات هل هي طاهرة أو نجسة، وقلنا بأن قول الحنفية والحنابلة الرواية الراجحة عندهم ومن وافقهم بأنها طاهرة، عند النقض فهم يقولون ناقضة للوضوء، وبعضهم يقول ليست بناقضة. والصحيح أن كما ذكرت إن خرجت من مخرج الولد من مسلك المني فهذا طاهر لأن المني طاهر، وإن خرجت من مسلك البول أو مخرج البول فهو نجس. وهذا كما قلت قول ابن عثيمين رحمه الله تعالى. وأما جمهور أهل العلم يقولون كل ما يخرج من المرأة من الرطوبات غير المني والمذي والودي يرون بأنها نجسة، لكن الصحيح هذا التفصيل وهو اختيار ابن عثيمين. فالمسألة واضحة أو ليست بواضحة؟ من يعيدها لنا؟ السلام، فهمتها؟ نعم. تفضل. المني فهو طاهر لأنه مسلك الجنين. طيب. أما الودي والمذي الذي يخرج من مجرى البول هذا لا فيه إشكالية، كله ثلاث أقسام لأنه كالرجل فهو نجس. طيب الرطوبات الصحيح أنها طاهر. ابن عثيمين صحيح كلامه. جماهير أهل العلم يقول أنها نجس. ليس بصحيح. إذن ما ركزت يا أخوان، أنتم أزواج وأولياء أمور، يجب أن تفهموا المسائل لتفهموا المرأة. عفوا يا شيخ، الذي يخرج من الآن صحيح. الآن صحيح. الذي يخرج هذا هو الصحيح، الذي يخرج من مجرى المني نعم فهو طاهر، والذي يخرج من مسلك البول. لو قالت المرأة بأنني لا أعلم عن هذه وأنها مستمرة معي لا تنقطع أبدا، فما هو حكمها؟ تتوضأ. لا يصلون. احنا تتوضأ بكل صلاة. تتوضأ الآن صحيح. نعم حكمها حكم المستحاضة، تتوضأ إذا أذن إذا كانت لا تميز. فإذا إما أن تميز من أين مخرجه، فهنا بحسب المخرج. المهم عندنا ناحيتين، إذا خرج من مخرج المني طاهر، نعم، وإذا خرج من مخرج البول نجس. لكن إذا قالت المرأة أنا لا أعلم أجد برطوبة ولا أعلم، نقول هذه الرطوبة حكمها حكم سلس البول لا تضر، حكمها سلس البول وحكم الاستحاضة. توضئي إذا أذن ولا تلتفتي لما خرج. واضح. ثم قال
كالعرق. نعم يا شيخ. السائل اللي يشرب الديار. ما سمعت. أقول هذا السائل الذي لا تعرف أين مخرجه. نعم. فالثوب الذي يقع فيه يغسل ولا؟ يغسل. نجس. اي نعم. الأحوط. نعم. ثم قال كالعرق والريق والمخاط والبلغم يعني ما يخرج من مخرج الذكر يقول هو طاهر، كالعرق والريق والمخاط. والمخاط هو ما يخرج من الأنف، كل هذا طاهر. لماذا طاهر؟ لأنه سؤر المسلم، وسؤر المسلم قلنا بأنه طاهر. نعم. ما هو الدليل على أن سؤر المؤمن طاهر؟ حديث المسلم لا ينجس. أحسنتم. إن المؤمن لا ينجسه شيء. فهل يوصف المسلم بأنه نجس؟ لا. المسلم يوصف بأنه محدث حدث أصغر أو حدث أكبر، يعني خرج منه ريح أو بول أو غائط، هذا حدث أصغر، أو حدث أكبر بالجنابة أو الحيض والنفاس، ولكن لا يوصف بأنه نجس. لماذا لا يوصف بأنه نجس؟ حديث إن المسلم لا ينجس، قول النبي صلى الله عليه وسلم. فلا نصف المسلم بأنه نجس أبدا. عليك نجاسة. أرفع صوت. يعني يقول عليك نجاسة. لا هذا ترقيع يا شيخ، هذا ترقيع يا شيخ، لا يصح هذا الكلام. إذا قلنا عليك نجاسة معناها أن على جسده أو على بدنه بول أو غائط. غسل الجنابة. لحظة بالله. كيف؟ ويلزم الغسل من الجنابة. الآن أن تقصد عليه حدث أصغر أو أكبر؟ أكبر نقول أنت عليك حدث أكبر، أنت محدث حدث أكبر، لا نقول أنت عليك نجاسة. عليك نجاسة معنى على بدني أو على ثوبه نجاسة. يقولون يا عامة، الناس عامة يقولون عليك نجاسة. لا هذا الباطل، هذا القول. ايش قلت يا ابن مبارك؟ إذا يقال توضأ حدث. نعم. فلذلك الفقهاء ماذا يعرفون الوضوء؟ رفع الحدث وإزالة الخبث. رفع الحدث وإزالة الخبث. لماذا قالوا الحدث والخبث؟ هل الحدث شيء ظاهر نشوفه؟ لا نراه. أما الخبث نراه، إما بول أو غائط. فلذلك قالوا الوضوء رفع الحدث وإزالة الخبث. فالحدث وصف معنوي، وأما الخبث وصف حسي. الجنابة وصف حسي ولا وصف معنوي؟ لا ما تطلق على الجنابة لا تطلق حدث أكبر الجنابة، والبول والغائط والمني والمذي والودي حدث أصغر. نعم. وما سال من الفم وقت النوم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة: إذا تنخم أحدكم فليتنخم عن يساره أو تحت قدمه، فإن لم يجد فليقل هكذا، فتفل في ثوبه ثم مسح بعضه ببعض. رواه مسلم. وهذا يدلنا على أن تفال المسلم وريقه والبلغم وكل ما يخرج منه طاهر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إما يدفله تحت رجله أو وضعه في عمامته صلى الله عليه وسلم. نعم. وما سال من الفم وقت النوم طاهر. ما سال وقت النوم طاهر بالاتفاق. ما سال وقت النوم طاهر بالاتفاق. يقوم الإنسان أحيانا ويجد خرج من فمه ماء، هذا الماء طاهر. قال الزركشي: الخارج من الإنسان على 3 أقسام: طاهر بلا نزاع وهو الدمع والعرق والريق والمخاط والبصاق، ونجس بلا نزاع وهو البول والودي والدم في خلاف، وما في معناه وما هو مختلف فيه وهو المني. ولكن المني قلنا بأن الصحيح بأنه طاهر. نعم. هذا ما هو سؤال. وضع الرسول صلى الله عليه وسلم في العمامة في حديث عنها. هذا حديث الذي قرأته قبل قليل في مسلم، حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا تنخع أحدكم فليتنخع عن يساره أو تحت قدمه، فإن لم يجد فليقل هكذا.
هكذا فتفل في ثوبه ثم مسح بعضه على بعض. رواه مسلم. نعم نعم نعم. وسؤر الهرة وما دونها في الخلقة طاهر غير مكروه. سؤر الهرة سؤرها يعني إذا شربت في الماء أو لمست شيء فهو طاهر، وهذا لما نزاع فيه. وجاء قول روي عن أبي حنيفة أنه يكره ذلك، ولكن نقول لا نزاع فيه. الصحيح سؤر الهرة طاهر. لماذا؟ تعيش في البيوت. والحديث قول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي قتادة: إنها ليست بنجس إنها من الطوافين عليكم والطوافات. رواه الترمذي وصححه. النبي صلى الله عليه وسلم كما قال الشيخ سعدون تعيش معنا في البيوت، فشبهها النبي صلى الله عليه وسلم بماذا؟ بالخدم، كأنها من المماليك في البيوت، فهي تطوف علينا ليل نهار في البيت، فهي طاهرة، وما يبقى منها طاهر وليس بنجس. ما يبقى منها طاهر من الماء ومن الأكل ومن ذلك. ما هي تتغذى على الفئران، لكن سؤرها ليس له علاقة بأكلها. والآن يوجد هرة تأكل فئران الآن. ها؟ إذا كانت جائعة ولقت فئران تأكل، ما بغيت يعني. والله ما في ذا الزمن الظاهر ما عاد يأكلون. لكن عموما لو أكلت فهذا لا ينجسها لعموم النص. حديث أبي قتادة عندما سألوا النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما هي من الطوافين عليكم والطوافات. فهذا نص في المسألة. نقول بأن سؤرها طاهر. نعم نعم. غير دجاجة مخلاة. الدجاجة المخلاة هذه سؤرها غير طاهر، وهي التي تسمى ماذا؟ الجلالة، التي تأكل في الشوارع وتأكل كل النجاسات. فهذه كما قلنا تحبس أيام حتى يتغير طعم جسدها، ريح جسدها، ثم تؤكل. وبعض أهل العلم حده جعل لها أياما، وبعضهم لم يحده، قال متى ما غلب على الظن بأن جسمها أو لحمها تغير من أكل النجاسات فتؤكل. نعم. والسؤر بضم السين مهموز بقية طعام الحيوان وشرابه، والهر القط. نعم. وإن أكل هو أو طفل ونحوهما نجاسة ثم شرب أو نجاسة ثم شرب ولو قبل أن يغيب من مائع لم يؤثر لعموم البلوى. هنا الآن قال لو أكل نجاسة ثم شرب ولو قبل أن يغيب، يعني ما أكل من النجاسة ثم فورا شرب وبقي هذا الماء. يقول المؤلف الشارح لم يؤثر، يعني لا ينجس هذا الماء الذي شرب منه. لماذا؟ لعموم البلوى ولعموم حديث النبي صلى الله عليه وسلم، حديث أبي قتادة: إنما هي من الطوافين عليكم. نعم. لا عن نجاسة بيدها أو رجلها. يعني إذا بقيت النجاسة في يدها أو رجلها فهنا نحكم بنجاسة الشيء الذي عندها، فهي نجسته باليد أو بالرجل، بخلاف إذا أكلت ثم شربت. نعم. ولو وقع ما ينضم دبره في ماء ثم خرج حيا لم يؤثر. يعني لو وقع شيء، إذا وقع في الماء انغلق دبره في ماء ثم أخرج وهو حي، قال الشارح لا يؤثر في الماء، لا ينجسه. لماذا؟ لأن دبره ينغلق. فبعض الحيوانات عندها خاصية أنها تغلق دبرها، فهذه لا تؤثر لأن النجاسة لم تصل. مثل إيش؟ قالوا مثل الضفدع. الضفدع أعطاه الله هذه الخاصية، والضب والفأر. بعض الحيوانات هذه إذا وقعت في شيء أغلق دبرها
فلا تؤثر إذا خرجت حية. أما إذا ماتت نجست. لماذا؟ لأنها خرج من دبرها شيء في الماء فنجست. نعم. وسباع البهائم وسباع الطير. سباع البهائم كالفيل والفهد والأسد والنمر والذئب كلها نجسة، والكلب والخنزير، فهذه كلها نجسة لأنها لا تؤكل. نعم. قال وسباع الطير التي لا تؤكل من السباع كالعقاب والحدأة والبومة التي لها مخالب، نعم، والنسر والصخر، كل هذه نجسة. نعم. نعم. لو شرب الصقر من الماء وشرب نبات هل ينجس؟ الصقر لا ينجس. نعم. التي هي نتكلم عن ايش؟ سباع البهائم. وسباع الطير التي هي أكبر من الهر خلقة. والحمار الأهلي والبغل منه أي من الحمار الأهلي إلى الوحشي نجسة، وكذا جميع أجزائها. قال والحمار الأهلي والبغي كل هذه نجسة. والحمار الأهلي يقصد به الذي يستعمله الناس. ثم قال لا الحمار لا الوحشي، يعني الوحشي طاهر. قال كل هذه نجسة. والحمار الوحشي مر معنا بأنه طاهر. نعم. وكذا جميع أجزائها وفضلاتها، يعني كريقها وعرقها صحيح أنها نجسة كلها هذه، لأنها في الأصل نجسة فيكون سؤرها نجس مثلها. نعم. لأنه عليه الصلاة والسلام لما سئل عن الماء وما ينوبه من السباع والدواب فقال إذا كان الماء قلتين لم ينجسه شيء، فمفهوم أنه ينجس إذا لم يبلغهما. وقال في الحمر يوم خيبر إنها رجس، متفق عليه. نقول بأن الماء إذا تغير طعمه أو لينه أو لونه أو ريحه وهذا بالإجماع فينجس. إذا لم يتغير ولو وقعت في نجاسة لا ينجس، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الماء لا ينجسه شيء في حديث صحيح. فلا يتنجس الماء بالإجماع إلا إذا تغيرت أحد أوصافه الثلاثة. أي نعم. إذا تغير واحد منها نجست. في زماننا هذا عندنا مسائل معاصرة وهي نوازل فقهية معاصرة. عندنا الآن البيوت التي فيها بيارات أجلكم الله وجوارها خزانات ماء، فبعض البيارات تدخل على خزانات الماء فتغير الريح أو الطعم أو اللون. فما هو حكم هذا الماء في الخزان؟ نجس أو طاهر؟ نجس، لأنه تغير طعمه. تغير أحد أوصافه فهو بالإجماع نجس. طيب ما هو حكم الخزانات التي فيها صدأ فينقلب ماؤها فيه حمرة أو إصفرار؟ الصدأ لماذا طاهر؟ لأن الصدأ ليس له طعم ولا رائحة. قال أهل العلم إن الصدأ كالأشجار التي تقع في الماء، الشيء الذي لا ينفك منه، فلا ينجس الماء إذا وقع فيه. والصدأ شيء متصل بالخزانات الآن لا ينفك منها فلا ينجس. وما تغير الماء عن اسمه، ما زال ماء حتى لو صار فيه بعض الإحمرار أو بعض الاصفرار، ولأن التغير هذا ليس بنجاسة فلا يتنجس، بخلاف نجاسة البيارة أجلكم الله إذا دخلت في الخزان وغيرت لونه أو طعمه أو ريحه فإنه يتنجس. الصابون الآن والشامبو إذا كثر في الماء وأصبح صابون، هل نقول بأنه ماء يتطهر به الإنسان؟ الصابون؟ أي نعم. الصابون والشامبو إذا أكثر الإنسان، قال أهل العلم هذا طاهر لكنه ليس بماء فلا يطهر. يصح أن يزيل به الخبث، يستجمر ويستنجي به، ولكن لا يصح له لأنه تغير من اسم الماء إلى شامبو وصابون فتغير فلا يتطهر به. قال وقال في الحمر يوم خيبر إنها رجس، يعني
الحمر الأهلية التي تعيش مع الناس المستأنسة فهي رجس فهي محرمة. قال والرجس النجس أو النجس، يعني هي نجسة لا يجوز أكلها بالحال. انتهى. نقف هنا والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد.